كرنكو 50، هذا 150. والهنداويات. هنداويات الزوج على ايش قد الله يساعدك اخوي؟ ها عين الزوج على 15. هاي الهنداويات. كرنكو ب 50. هذا من الخوطه ب 15. زوج هنا 15 الخوطه. هذني سكسونيات ب 40,000. هذني على 15، هذني الزوج على 15. ب 10. ها عيني تك على 10. اثنين هنا ب 20 اشتراهن اخونا الطيب. شايف الف خير حبيبي. حبيبي حمودي. اخوي الغالي. هذني الفانتيل 100. هذني 100 فانتيل. هنداو فانتيل. فاخيات. هذني 100 وياهن بنهن. نفاخ. وياهن بنهن. هذني 100 نهايتهن. ذني ايش قد نهايتهن؟ 100 نهايتهن. نهايتهن 100. 100 وبهم مجال. طيب انت حبيبي ربي يحفظ لك يا اخوي. طيب صحة وسلامة. والله محمد TV. ماكو فرق يابا. محمد الزوج على ايش قد؟ على 30. الزوج على 30. على 30 حبيبي. الزوج على 30. هناك ابو حيدر السلطاني. على راسي. خراف القشم الزوج على 55,000. خراف القشم. بغداديات زوج 55 يا الزوج سالم راسك. الزوج ب 20 على البسود. الزوج على 20. والشوامل؟ الشوامل بصفر على 15 محمد. الأراف البسود الزوج على 20، الشوامل بصفر الزوج على 15. عيني. صغيري هذا ب8. هذا الكحالي رايد 25. هذني ب 25,000. كحالي محجلات. كحالي محجلات ب 25,000. طيرة وفحل زوجات؟ زوجات طبعا. ربي يرزقك يا غالي. هنا الزوج على 20 والزوج على 15. او لا هاي وجبة الطيور. سوق الغزل فيديو ثاني بوقفة الحمام. رحمة على والديك حبيبي الغالي، رحمة على والديك. فيديو ثاني بوقفة الحمام سوق الغزل يوم الجمعة. لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد TV. ليش المصلاويات؟ ذني 50 وذني ب 25 جاز. المصلاويات ب 25 والمكعكلات ب 50. اي. ذني عندك كومانديات جوا. ذني زوج على 40. زوج على 40. هذا البطريق 15. هذا ب 15 والافريقيات الزوج على 40. نيجي على الكمرليات. الكمرليات الزوج على 125 تهجار وصروار. الزوج 125؟ اي. هذا الطيرة فحل والطيره بها بيض ابو جاسم. الزوج على 125. كمرليات شراويل تحاجيل. تسلم يا ورده. ليش زوجهن؟ ذني نهايتي ب 60. هذني ب 60. وهاي الداويات الزوج على 20 ابو جاسم. شعله بس ذني 60 نهايتهن؟ نهايتهن 60 واللي يجي من طرفك بلاش. والهنداويات؟ الهنداويات الزوج على 20 اليوم خفا للنساء. الزوج على 20. صورنا انا وهذا. منور انت وهذا على الراس. شلون الشباب طيبين؟ بيت زوجهن؟ 5. هذني ب5 بصاروه. هلا حبيبي تدلل. هذني الزوج على 10,000. هذا الحمر؟ ليش الحمر؟ حمر؟ اي حمر ب 12 والتور الزوج على 10. حياك الله اخوي طيب. الزوج على 25 بيهم مجال. الزوج على 25 بيهم مجال. تور بيعه وحده الزوج على 7000. بيعه وحده الزوج على 7000 هاي التور. والحمر على 8. بيعه وحده على 8 هاي الحمر. اثنينهم ب8 وبيهم مجال. وذني الزوج على 25 بيهم مجال. هذني الزوج على 25 بيهم مجال. هذني ب8 وبيهم مجال حمر. هذني الزوج على 25. الزوج على 10,000 فرخوته. ولا راف البصفر. هذني ب 15. هذني ب 12000. هذني حبيبي اخوي 13. هذني ب 13 والدماكش ب 12. الزوج على 8. هاي لرافد الزوج على 8، بيعه وحده وياهم فضاضي. بيعه وحده الزوج على 3000. جور عاديات، الزوج على 3000 بيعه وحده. بيعه وحده الزوج على 10000. والكمرليات؟ الكمرليات على 20. كمرليات ب 20 ولا رافل على 10. منور يا ورده على الراس. على ايش قد ذني؟ هذني ب 17 زغار. تعال علاوي. هذني على 17. شلونك علاوي حبيبي؟ شلونك بعد؟ قفل على 17؟ لا وفيه المجال للطيبين. طيب انت. البدرنج ببلاش. علاوي الذهب. هذني على 15. هذني الزوج على 15. وذني الجو شلع شلع. بيعه وحده الزوج على 15. ذني وذني ولايفين. وذني الجو. وذني ولايفين. منور يا غالي. عيني. بهالحر نرجيله على 15 الزوج. بيش الميرو هذا؟ ب 15 ب 10 للطيبين. وهذني؟ هذني زوج ب 20. والبسود. طيب هنا التك على ايش قد؟ الزوج على ايش قد؟ هذني السلافر ب 20 طرف واحد. والبالاج؟ البالاج طرف واحد 35. وهاي لرافد؟ ذني على 15. ولايف ذني؟ إيه؟ على 15 وبيهم مجال. رافل ولايف. 15. زوج على 15؟ إيه؟ هاي البصار والزوج على 15. نادي يا بصاريات لونات. هاي البصار والزوج على 15. تسلم حبيبي انور الذهب. منور حبيبي. هلا ويا ورده. 150 الشوامل. شوامل الزوج على 150. ايه سوريات. ايه. وذني المقاليب. ذني الزوج ب 15. تور الزوج على 15 مكعكلات. مكعكلات. ولا رافل؟ رافل هاي افريقية ب 25. هاي ذني 25. ذني ب 40. سوريات هم سوريات. خشم سوريات. على ايش قد حبيبي؟ اصفر زوج على 20. زوج على 20. اصفر بس والبالاج. والمفوط بيش؟ واحدة 15. وحدها ب 15؟ طيرة 15. طيرة وحدها ب 15 حبيبي. الله يسلمك. لا لا. قفل على ايش قد ذني البصفر؟ قفل على 20. ذهب. على ايش قد اخويا؟ زوج على 200 سوريات. قفل على 175. قفل على 175 ضمان ابيض وشد. قفل على 175. ام هاي البصارة كله مقر واحد على واحد، كله مال بصرة. زوج على 15. هاي البصارة زوج على 15000. زوج على 15000. هاي الزواجل. زوج على 15000. ما له غيره. هذني ب 25000. رافل الاسود زوجهم 25000. بيت زوج اخويا بعتها بسبعة. انباع على 7000. وربي يرزقك يا غالي. شايف الف خير البايع والمشتري. على 5 زوج فوق. على ايش قد حبيبي؟ اذا ما في ذني طير وفحل ب 10000. ب 10. وذني اخويا على 7 هم. زوج على 7. وين الشذاري؟ شفنا الشذاري. هذني الشذاري. بيت زوج؟ زوج ب5. زوج على 5. يعني ذني مساكي بيض. ب 10000. هذني ب 10 مساكي بيض. على ايش قد؟ 5000 بيعه واحدة. زوج على 5 بيعه واحدة. والحمر؟ 13 وبيها مجال. هذني وذني ولايفهن على 13000 وبهم مجال. هذا يتابعك على اليوتيوب. حبيبي ربي يحفظ لك يا اخوي العزيز. like ومتابعة. هذني تك على 25000. هاي الزواجل. هي شعاير. زوج على 35. رافل بسود. منور راعيهن الطيب الحج الغالي. على الراس حجي. زوج 35. منور اخوي العزيز. هلا بالشباب الطيبين منورين. زوجهن هذني ب 60 رافل قشم. وذني شوامل هذني ب 20 شوامل محجلات باصفر. ذني ب 60 رافل قشم. زوجهن هاي ب 40. هذني ب 40 رافل قشم. بيت زوج حبيب كلها طيره وفحل. الزوج ب 11000. الزوج على 11. مكعكلات بس بها زوج ما مكعكل. طيب انت اخوي حبيب الغالي جاسم. مخرجات لو ما مخرجات؟ لا دايم دايم هذني كلها طيره وفحل. جو السوق نبيع. اهم شيء ال like والتعليق. رحمه على والديك حبيبي ابو جاسم الذهب. 3 ب 30 رزق قديم ذني وذني حبيبي. تك على 15 الزوج 30 تيادي. زوج 30 وذني 3 ب 30. اشتراك. يا هلا بصراوية؟ بصراوية؟ 5 البصراوية. اي زوج على 10؟ اي زوج على 10. زوج على 10,000. مساكي يا تك بصراوية. هذني ب 20,000 شعلة بأسود. زوجهن 20,000 شعلة بأسود. يذني هذني ب 40 حباري. وهذني الزوج على 35. زوج على 15,000. هذني الزوج على 15,000. يا زوج على 8. زوج على 8 هاي رخوته. زوج على 8 هاي لرخوته. على شد حبيب؟ زوج على 60,000. حتى العشرة ما راح اطيح. زوج على 60. اعصابك يا دير بالك على العالم الطيبة. هذني اخوي 60 حجي. هذني ب 10. هذني ب 10. هذني ب 60. هذني ب 10. وذني زوج على 60 مكعكلات. ذني اراف البسر مكعكلات. هذني الزوج على 30,000 مكامي. مكامي الزوج على 30,000. هذا راعين صوره. على راسي انت وراعيهن. الخوته مكعكلات. الزوج على 15. وهذا الما مكعكل. هذا ب 10. ما مكعكل وحده ب 10. والمكعكلات ب 15. على ايش قد حبيب؟ زوج على 15. كلهن ولاية ذني؟ ولاية طواير وفحيل. واذا بيعه وحده؟ على 10 بيعه وحده. طيب انت اخوي. شواني ذني ب 10 فرخات. زوجهن 10,000. ذني ب 10. على ايش قد اخوي؟ على 12. وهاي جوا هذني على 15. والزواجل 2 ب 10. الزواجل ب 10. سوينا زحمة عليك يا غالي. هلا شلونك عمو؟ ليش السلافر؟ 15. ذني التور على 10. وهذا الارفلي الاسود. تسلم يا غالي. شلون سعرها؟ هاي 15. هاي ب 15 مقدله هي الاسود. تسلم يا غالي. هذني الحمر الزوج على 20,000. طواير وفحيل. الزوج على 20,000. زوج على 100. شراويل تحاجيل عرايس 100,000. والبدرنقات. وهذا هاي ب 25. ذني زوج على 20 بدرنقات. ذني زوج على 100. هذني شراويل تحاجيل عرايس. يا زوج بس تصور 25. زوج على 25. ذني اخوي. هذني زوج على 16. انت مو تشوف الكاميرا موجهة على الطيور؟ وين يمك هي؟ يا عمري. تابع قناتك يا ابو عبد. بيت ذني الشوامل؟ الشوامل ب 30. هذني البزارق ب 10. زوجهن 10,000. هذني ب50,000 عنابر سرة. هذني على شد؟ 40. هذني الزوج على 40. كم؟ رزق قديم ذني. يا زوجن؟ هذني ب 20. هذني ب 20 مكعكلات بزارق. هذني 300. هذني 300. هدل هدل هذني طيره فحل ياهن ابنهن. ابنهن تك فحل 100. بيا الزوج رحمة على والديك. 15. هذني الزوج على 15 الزبيريات. هذني الزوج على 15. زوجنا اخوي. هذني ب 10 زواج العسليات. زوجهن 10,000. عيني عمو ابو احمد الطيب. على ايش قد ذني؟ الزوج على 10. هذني الزوج على 10,000. دماك بيش؟ 15. هذني ب 15. وربي يعطيك الصحة والعافية وكل عام وانت بألف خير. اشتراك ولايك لابو جاسم حبيبي عمو ابو احمد الغالي. الله يخليك. دائما ان شاء الله بصحة وبعافية. الله والديك الله يخليك. زوج على 20. طبعا هذا اني مال اخونا الطيب من ذوي الاحتياجات الخاصة. الزوج على 20 ذني زواج الصغار. اي تك ب 10,000. اي تك ب 10. تك على شقد؟ ذني شل على 5 زوج. زوج على 5,000 بيعه وحده. هذا اني مباع عن الزوج على 50,000. راف القشم شايفين الف خير البايع والمشتري. ذني الزوج على شقد؟ ها عيني زوج على 20 زواج الصغار. ليش الزواجل؟ على 6 الزوج. زوج على 6,000 تك ب3. عيني هاي الزبيريات. الزبيريات على 10 طير وفحل. زوج على 10,000. زوج على 10. هذني المايات وهذني بناتهن عاشتي لك يا غالي. مخاليف ذني بناتهن. عين التور على شقد؟ التور على 6. والحمر؟ الحمر هم على 6. اي تك ب3 الزوج ب6. زواجل تور حمر. تسلم يا غالي. الف رحمه. شلونك عمو؟ الحمد لله. على ايش قد؟ عيني لاني الزوج على 15 واذا الجملة كلهن سنة 45 3 زواج. طيب وهذني؟ هذن ب5 5. اثنينهن ب5؟ هذني اثنينهن ب5. شلونك عمي كل عام وانت بخير؟ بيد ذني؟ بيد زوج؟ زوج 15؟ زوج على 15. هاي زواج الزوج على 15. والصغار؟ زوج على 15. حبيبي وانا اشكرك ب 20. هذني تك على 10 الزوج ب 20. على 15. زوج على 15 ذني زواجل. جماعة الزواج الخاتلين يم الجامع على الفي هناك شمس مرزوقين ان شاء الله. الله يرحم والديك. يا زوج 7 ب90 هيرمن. 7 ب90 هيرمن كوستر. هيرمن كوستر. هيرمن كوستر العدد 7 فرخات ب90,000. ارقام مميزة 3 3 1 1. ارقامهن مميزة 3 3 1 1. الرابطة مالتنا 2025. ابو ياسر طيب. عيوني هذا الفحل ب 30. وهاي الطيرة ب 60. طيره وفحل. طيره وفحل ب 60. والمسكي؟ المسكي ب 10 طيره. يا زوج؟ ذني زوج على 20. الزوج على 20 مطيار؟ مطيار. والامهات ب 30. الامهات الزوج على 30 والمخاليف الزوج على 20. مطيار ذني. لا تنسون محمد لايك واشتراك. هذني بنات شهايد ب 35. شهايدك بوانا. طيب هذني الشهايد مال امهاتهن مرزوقين ان شاء الله قلبي. هنا اي تك على 10. هاي الزواج تك على 10 ذني. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. خير خير خير. ما ادري عبد ان شاء الله. سلامة العراق اهم شيء، سلامة العراق وعايد العراق عموما، السلام والتوفيق. تسلم. وبعد والامان. واشكر قناة محمد في شلع. اشرد. حياك الله حبيبي قاسم. حياك ابو جاسم. يعذرونا اليوم؟ مو يعذرونا على الجو هذا والله. طيب انت تعال عيني شوفنا الكورنكات بيش؟ جاسم عيني هذين 70 وبهم مجال. هذين 70 وبهم مجال. وبعد على 60. ابو جاسم قناة ماكو منها، واتمنى التوفيق مدى حياتك للمليون. يا مليون. سلام ورحمة الله حبيبي. يوصل ان شاء الله. حكي هذا موقف عيني 70. 70. هذين على 25 نهاية النصبة. زوج على 25 نهايتهن. مكسورات للاخير. زوج على 25 بصفر بيتنجانيات وذني شذاري. شذريات. وهذا المفوط. هذا شوية انضرب عندي الحيوان. بيش؟ سهل ب 10000. ب 10. مكمي 10000 بدون 15. اعذروني انهم شباب. قلت محمد الجو حار، جو حار. شوية الجو ترى ما يساعد. وحتى الحيوانات قافات. 50 كمان وياك نهايتها. زوج على 50. حياك ابو جاسم. اشكر انا قد ما تتصورني. انت وهمام. ان شاء الله التوفيق مدى حياتك.